السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك وزد على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير يا رب. تعالوا يلا النهاردة قضوا معايا اليوم بتاعي من أوله كده. أول حاجة بعمل ايه؟ بجهز الفطار لنفسي. فطار ايه العدس ده وايه الفطار ده؟ بعمل يا جماعة عيش العدس. اللي ما جربش عيش العدس خسران كتير قوي بصراحة، يعني بجد خسران كتير. جربوه على ضمانتي. انا هعمله النهارده، وكنت عامله قبل كده في فيديو تاني، بس تعالوا شوفوا الطريقه دي. الفيديو التاني ده كان العيش صغير قوي. هنا نقعت نص كوبايه عدس من بالليل، وسبتها بقى لتاني يوم. وجيت هنا بس حطيت عليها ملح وفلفل وكمون وشويه ميه، وهضربها في الخلاط بس كده. يعني الميه كده بسقسق الميه، مش هحط الكوبايه كمان كلها زي ما انتم شايفين كده. بننقع العدس من بالليل، وبعدين بحطه في الخلاط، بصفيه طبعا من الميه وبحطه في الخلاط، وعليه ملح وفلفل وكمون، حاجه بسيطه كده لانه عيش طبعا. وبسقسقه كده بالميه بس ان هو يلف في الخلاط. يعني انا عايزه ال الخليط لا يكون سايب قوي ولا تقيل قوي. تمام، بس يعني اللي هو بس ما اخدش الكوبايه كلها، الكوبايه لسه باقي فيها شويه ميه. وهضربهم كويس جدا جدا جدا. تمام، دول خلاص مش محتاجاهم. بس وهضربهم بقى كويس وعلى البوتاجاز. تعالوا يلا نشوف هعمل عيش العدس ازاي. انا هعمله المرة دي كبير، مش زي الفيديو اللي نزل قبل كده في القناة. هعمله كبير علشان انا هعمل منه بيتزا بعيش العدس. بيتزا بعيش العدس واحلى بيتزا، وكمان مش هتطخنك، يعني بيتزا دايت صحية. فجبت هنا بقى طاسة الكريب زي ما انتم شايفين كده. هي ما كانتش سخنة، فعشان كده الخليط جري فيها على طول. فيستحسن ان انت بين كل رغيف ورغيف تبردي الطاسة، دي احسن حاجة، عشان ما تضطريش ان انت توزعي بالسباليتا كده زي ما انتوا هتشوفوا وانا بعمل في تاني رغيف. لان انا كنت مستعجله، كنت عايزه افطر عشان اشوف اللي ورايا، وكانت الطاسه سخنه طبعا ما بين كل رغيف ورغيف، فكنت ما ببردهاش، ما بدلهاش فرصه انها تبرد. بس وزي ما انتم شايفين كده، اول ما بيبدا يسيب من الجناب بقلبه على الناحيه التانية، وافضل بقلبه كده لحد ما ياخد لون حلو. بس زي ما انتم شايفين كده بفضل اقلبه يمين شمال. شايفين اللون الجميل ده؟ بس وعلى نار كده هاديه متوسطه، يعني متوسطه مش هاديه قوي. بعمله كده زي ما انتم شايفين. هعمل معاكم واحد تاني اهو زي ما انتم شايفين كده، بس طبعا عشان الطاسه سخنه الخليط مش هيجري فيها، اضطر ان انا اعملها افرده اكتر بالسباليتا، لان اللي فوق لو ما اتفردش مش هيستوي. انا عايزاه يبقى رفيع على قد ما اقدر. تمام اهو بفرده كده عادي، مش شرط يطلع معاكي يعني مظبوط، مش لازم الدنيا تبقى ماشيه بالمسطره. يعني لو طلع حته عامله فيه شويه لبره مش مشكله، عادي، ايه المشكله؟ مش هنضيق الدنيا على نفسنا. عايزاه بقى بالمسطره ومفرود معاكي كويس، بردي الطاسه. بس شايفين بقى طري ازاي وجميل؟ شايفين؟ بغمس بيه كل حاجة، بيض مسلوق، بيض مقلي، جبنة قريش، جبنة بيض، اي حاجة، فول، كل حاجة. عيش في منتهى الجمال وصحي جدا جدا جدا، والله العظيم بجد جربوه هتدمنوه، وبجد هيغنيكم عن العيش التاني. او في ايام مثلا احنا ما بناكلش فيها نشويات، فبعمله طبعا ده اساسي معايا. جيت هنا بقى اخدت اخر واحد اللي هو الكبير ده، عشان هعمل لي بيتزايه كده حلوه. وقطعت خضار مشكل وحطيت عليهم زيتون، كان عندي زيتون حلقات كده. وجبت صلصه البيتزا وقطعت بسطرمه، وجبت الجبنه الموتزاريلا بتاعتي. الطماطم اللي انا قطعتها دي بقى هحطها في السلطه. ما لا قلت لا، مش هحط طماطم عشان الطماطم بتسيب وش البيتزا عموما، فقلت لا مش هحط طماطم. بس خدت بقى الرغيف اهو اكبر واحد، واحط عليه معلقه من صلصه البيتزا. كان خطيره يا جماعه بجد، وفضلت شبعانه مده طويله جدا. بجد جربوه هيعجبكم جدا جدا جدا. ولو وصلتم لحد هنا من الفيديو يا ريت تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واكتبوا لي تعليق حلو زيكم، وقولوا لي بتتابعوني منين. وما تنسونيش في اللايك يا جماعه، انا شايفاك يا اللي ما حطيتيش اللايك، حطي اللايك حطي اللايك. واستنوا بقى شويه كده في الفيديو، هقعد معاكم قاعده كده في البلكونه حلوه بجد، هنقعد نتكلم شويه. فما تجروش الفيديو واسمعوا الفيديو للاخر.
بس وقلبت كله في بعضه كده بقى ايه، وهحطهم على الرغيف كده وعلى صلصة البيتزا. ممكن هزود بسطرمة كمان وجبنة موتزاريلا بس على الوش كده. طيب انتي حابة بعد كده بقى تدخليها الفرن، خلاص اوكي دخليه الفرن تحت الشواية، بس حطيه في صينية ما تحطيهوش في طبق زيي. انا حطيته في طبق علشان انا هدخله الميكرويف، بس انا مش عايزة وشه متحمر ولا اي حاجة خالص، انا عايزة بس ادخله الميكرويف مجرد بس ان الجبن ايه تسيح، الجبنه الموتزاريلا بس تسيح بس. وكان مش عايزه اقول لكم طعمها حكايه والله العظيم، ما باين انه عيش عدس خالص يعني. شايفين بقى الجمال والحلاوه، وزودت كمان بقى جبنه موتزاريلا. يا سلام يا سلام يا سلام على دي بيتزا، ومفيش بقى حاجه صحيه اكتر من كده. شايفين بقى الوصفات بتاعتي جميله ازاي. ويا ريت اللي جرب كيكه جوز الهند برضو قولوا لي كده في التعليقات، جربتوها ولا ما جربتوهاش؟ واللي يجرب عيش العدس ده يكتب لي برضو، هيعجبكم جدا. بس وهنا حضرت بقى مشروب الديتوكس بتاعي، حاطه فيه بنجرايه، حته بنجرايه صغيره، على ليمون، على جزرايه، على قرنفل، على عود قرفه. بصراحه بينزل الميه اللي في الجسم وتحفه، جربوه في الايام دي عشان احنا طالعين من العيد وملبخين الدنيا. بس وهنا بقى كنت عملت مكرونه بالبشاميل. بصراحه انا ما عملتهاش معاكم في الفيديو لاني عملتها اكتر من كذا مره في القناه، بس المره دي عملت البشاميل حمرت الدقيق في السمنه، ما عملتوش كده اللي هو كله على بعضه. تمام. بتحطي السمنه وبعد كده تنزلي ب3 معالق من الدقيق او 4 معالق من الدقيق، وبتحمريهم عادي خالص في السمنه. ولما يبدا يفقفق كده بتحطي بقى اللبن واحده واحده وتقلبي بسرعه. عملته بصراحه بالطريقه دي المرتين اللي قبل كده في القناه لا عملته اللي هو كله على بعضه يعني. بس وبنزل زي ما انتم شايفين كده ببشاميل في ارضيه الصينيه، وبعدين بالمكرونه. مش بحب اكتر المكرونه قوي يعني ايه عشان ما تبقاش يعني تلكم، فاهمين انتوا؟ لا انا بحب اكتر البشاميل اكتر، يعني البشاميل يكتر اكتر، يعني بقى هو الاكتر حاجه. البشاميل لما بيكتر فيها بتبقى لذيذه بصراحه، بتبقى حاجه تحفه قوي. واللحمه المفرومه بحط لها كده ايه كرنبين من الصلصه، بس عشان ليه بقى بحط لها كرنبين من الصلصه؟ علشان تمسك في المكرونه، لان هي لو لحمه مفرومه كده بتتفرفت بتقع، فلا لما تحط لها معلقتين كده او كرنبين صلصه تمسك في المكرونه بتاعتك. بس زي ما انتم شايفين كده. وهعمل بقى الصينيه، وبعد كده بعد كده هعمل ايه معاكم؟ ممكن اغسل المواعين واحنا بندردش برضو. المواعين بتاعت المكرونه البشاميل اللي بتبقى حاجه يعني ما يعلم بقى الا ربنا، بس هنعمل ايه؟ بنتي كان عندها امتحان وقالت لي بقى يا ماما ايه اعملي لي مكرونه بالبشاميل اكلها قبل ما قبل اليوم بتاع الامتحان يعني. فقلت لها من عينيا الاتنين اعملها لك يا حبيبتي. وفي اليوم ده على فكره يا جماعه كنت عملت صينيه البسبوسه اللي انا وريتها لكم في الفيديو بتاع كيكه جوز الهند. بس معلش بقى سامحوني والله، ما يعني ايه هي طلعت في دماغي كده على طول، ما صورتش بصراحه وانا بعملها. فان شاء الله اعملها معاكم تاني، ما فيش مشكله، ما بتاخدش حاجه اصلا، وطريقتها سهله جدا وتحفه تحفه تحفه، والطريقه عمرها ما هتخيب معاكي ابدا. اللي ما بيعرفش يعمل بسبوسه هيعرف ان شاء الله. وانا عارفه اصلا ان انتوا كلكم شاطرين، وكل ستات مصر شاطره، وستات الخليج كمان، يعني انتوا شاطرين جدا بصراحه. ومبسوطه قوي من كل المتابعين الجداد اللي دخلوا لي من العراق وفلسطين والسعوديه، بحبكم قد الدنيا دي كلها. وطبعا من مصر بحبكم قوي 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 قوي، ربنا يخليكم ليا يا رب، وتبقوا كده من ضمن عيلتي، وان شاء الله تكبر بيكم باذن الله. بس وزي ما انتم شايفين كده نزلت بقى كل البشاميل اللي هو على وش الصينيه. انا ما بحطش بيض يا جماعه على وش الصينيه، ما بحبش بصراحه البيض، بحسه بيدي زفاره كده لما بتدخل الفرن. فهحط جبنه موتزاريلا بتديها وش حلو قوي قوي يعني، في منتهى الجمال. يعني كذا حد يشوفها عندي في اي عزومه يقول لي ايه ده، وش المكرونه بتاعك مختلف من الجبنه الموتزاريلا يا جماعه. ما بحطش بيض، البيض بيديها زي لون اسمر كده ممكن تتحرق، وبيعمل زي ريحه زفاره. تمام. انما الجبنه الموتزاريلا لا يعني مميزه بصراحه، فبتدي طعم كده ايه حلو قوي، وكمان بتدي لون جميل. بس هنا كان بقى عملت ايه شويه مكرونه كنت مبقياهم للي مش هياكل مكرونه بالبشاميل.
عشان انا عندي جوزي مش بياكلها، مش بيحب اي حاجه فيها البان يعني. فايه، فهياكل المكرونه بتاعته كده، اللي هو طاجن المكرونه الحمراء بالعصاج بس. وهدخلهم الاتنين مع بعض في الفرن يعني. بس وزي ما انتم شايفين كده يا جماعه، حطيت بقى المكرونه على اللحمه المفرومه. الحله كانت سخنه جدا، انتوا شايفين اصلا الدخان طالع ازاي. بصراحه الطاجن ده بيبقى مميز جدا يعني، جوزي بيحبه جدا يعني. بس وهعمله بقى بالمنظر اللي انتوا شايفينه ده، وهدخلهم الاتنين مع بعض الفرن. بصوا بقى يا جماعه، انا عملت المكرونه البشاميل. انا ما عملتهاش معاكم لان انا عملتها كذا مره في القناه. بس المره دي وانا بعملها حمرت الدقيق. يعني ساعات بعملها كده اللي هي البشاميل السريع ده اللي هو كله على بعضه، وساعات بحمر الدقيق عادي. وعملت هنا برضو اللي هو طاجن المكرونه ده باللحمه العصاج برضو، علشان اللي مش بيحب ايه البشاميل. وان شاء الله بقى يقضونا يومين دول. تمام. وطبعا عامله معاكم العيش بتاع العدس، وعملت لي بيتزاي الصبح كده فطرت بيها، انتوا شفتوه طبعا. هيبقى في الفيديو اللي قبل ده. بس الدنيا طبعا البوتاجاز يعني مش ملبوخ للدرجة. بس طبعا تعالوا بقى شوفوا لي كمية المواعين مكان ما انا كنت بخلص المكرونة. يا لهوي، يا لهوي بجد. فلازم اشيل المواعين اللي اللي كنت سايباها دي تتصفى، وغسل شوية حاجات كده. ملكوش دعوة بالشبشب ده يا جماعة، الشبشب بتاعي غسلته برضو. آه، كأنكم مش شايفينه. مش عارفه انا حطيته في المطبخيه هنا ليه، بس اهو اللي حصل. المهم ان انا هلم هو نضيف على فكره، انا غسلاه كويس يعني. انا هلم كل المواعين دي ارجعها في مكانها، واغسل معاكم المواعين دي، وهوريكم بقى شويه حاجات انا اشتريتها. هنكيسها مع بعض واحطها في التلاجة وكده مع بعض. تعالوا يلا بينا. وجيت هنا زي ما انتم شايفين كده، وبدأت بقى ايه، هحط الاول صابون علشان المواعين، وبدأت بقى اغسل كده حاجة حاجة. بس هضطر اروح اجيب ليفة تانية اعتقد يعني. لا، مش هكمل انا بالليفة اللي موجودة دي. بس قلت ابدأ بالكوبايات الاول اشيلها مكان ايه ما كنا بنفطر. جربوا يا جماعة بجد عيش العدس ده، وجربوا البيتزا اللي انا عملتها دي، هتعجبكم جدا. وبجد تحفة وحلوة قوي في تنزيل الوزن يعني. مش لازم يبقى اعتمادنا كله على العيش يعني. في ايام طبعا بنقضيها من غير نشويات، فممكن ناخد مكانها عيش العدس يعني، هيبقى حلو قوي. بس وزي ما انتم شايفين كده بدأت بقى اغسل المواعين واحدة واحدة. كملوا بقى الفيديو معايا. انا رحت هنا عشان اجيب ليفة تانية، لقيت الليفة خلاص يعني جايبة اخرها، مش نافعة خالص. اهو جبت واحدة تانية اهو، انا فاكرة. و... وبعدين ايه، لان بجد ما لقيتش فيها اسفنجة، مش عارفة انا ماسكة ايه في ايدي، بجد مش عارفة انا ماسكة ايه. فقلت لا، اروح اجيب واحدة تانية. هي اصلا الليفة دي مش حلوة خالص. في ليف بتبقى جميلة قوي، لما ابقى اطلعها بقى هبقى اصورها معاكم. بصراحة بحبها يعني، من اول ما نزلت وانا بحب اشتريها. بس وزي ما انتم شايفين اهوت، كملوا بقى معايا الفيديو للاخر ان شاء الله. هقعد معاكم كده قاعده وانا باخد السناك بتاعي. نقعد نتكلم كده شويه وانا قاعده في البلكونه. ولو وصلتم لحد هنا من الفيديو، يا ريت تدعموني باللايك والشير والسبسكرايب، وقولوا لي بتتابعوني منين، واكتبوا لي تعليق حلو كده زيكم. واكتبوا اعملوا لي اللايك يا جماعه، حطوا لي اللايك يا جماعه، حطوا اللايك عشان الفيديو يترفع والقناه تتشاف يا جماعه. يعني انا بتعب بجد على الفيديوهات والله يعني. انا مش صغيره في السن زي ما قلت لكم، فبتعب والله بجد في التصوير. التصوير صعب جدا على فكره، لما بتعملي الحاجه من غير ما تكوني بتصوري غير لما تصوري والله بجد. فحطوا لي بقى اللايك كده وشجعوني بقى كده. بس وان شاء الله بقى المواعين خلصت يعني على طول. هي بصراحه بتبقى هده مواعين المكرونه بالبشاميل. هتقولوا لي طب ما حطيتيهاش ليه في الغساله، ما انت عندك غساله اطباق. والله يا جماعه يعني الغساله كان فيها اصلا مواعين كانت شغاله،
لان ساعات من كتر تعبي طول اليوم انا ممكن ادخل انام واسيب بقى يعني خلاص في مواعين، او اقوم الاقي العيال عاملين مواعين. انا العيال عندي كبيره وكده، هم عارفين ان انا هحطها في الغساله فما بيحطوش في دماغهم، ما بيعرفوش يرصوا اصلا المواعين في الغساله. وكمان في حاجه، الحلل اصلا بتاعتي باظت بسبب الغساله، ما كنتش اعرف ان هي بتبوظ الحلل كده. يعني الحلل ارضيتها كده، الارضيه بالذات هي اللي قشرت. وكان بسبب برضو ان انا كنت ايه بدخل المواعين بتاعت اللي هي غسال يعني، بدخل المواعين الحلل يعني غسالة الاطباق اللي هي مواعين المكرونة البشاميل. فدي كانت من الاسباب بوظان الحلل يعني للاسف. اللي هي الحلل فعلا اتدمرت جامد، مش باظت بس، لا ده اتدمرت فعلا. بس فما بدخلهاش بقى تاني خلاص، يعني كفاية عليها كده بوظان، يعني كفاية اصلا. هي اتقشرت من الارضية، دي الحاجة الوحيدة اللي اتقشرت فيها. طبعا زعلت على الطقم، هو ما كانش طقم رخيص يعني، من ايام زمان الطقم بتاعي ده كان عامل 5000 جنيه ايام زمان بقى. يعني شوفوا بقى كان يشوفوا يعمل كام دلوقتي. لا كان نوع حلو، كان نوعه كان من الحلل لسه طالعة جديد، وكان الجرانيت ده لسه طالع جديد، وكان عامل ضجة بقى وقتها وكده. فزعلت بصراحة عليه لما باظ يعني. بس طبعا ما كانش فيه بقى عندي الوعي الكافي وكده، ان انا احافظ عليه. ما كنتش اعرف اصلا ان غسالة الاطباق بتقشر الحلل وبتبوظ الحاجة. فطبعا لا، الحلل دلوقتي بغسلها على ايدي، يعني كفاية عليه كده. فاهمين قصدي؟ بس فقلت بقى اخدهم بقى على ايدي وخلاص، وشوية المعالي دي. فكانت اصلا الغسالة شغالة بالفعل. المواعين كتير اوي، تحسوا ان المواعين بتتكاثر، بس نقول الحمد لله على النعمة دي، لان دي نعمة من ربنا. الحمد لله والشكر لله. وكل حاجة بتخلص يعني، ما فيش حاجة ما بتخلصش صدقوني، كله بيخلص والسنين بتجري، والصغير بيكبر والكبير بيعجز واحيانا بيسيبونا ويموتوا. فدي حال الدنيا يعني يا جماعة، يعني ده حال الدنيا والله. فكل حاجة بتخلص، كل حاجة ليها عمرها يعني. يعني على رأي ابويا وامي كانوا دايما يقولوا كل حاجة وليها عمر، ده المروحة ليها عمر. فخلاص يعني انا قلت انا هفضل زعلان ليه؟ وبعدين الحمد لله ربنا عوضني، وجبت طبعا اللي هو طقم الحل اللي انتوا شفتوه في فيديو المشتريات. وان شاء الله اعمله معاكم وارصه معاكم باذن الله. ان شاء الله ارصه معاكم باذن الله. مش عارفه، يمكن ده يكون الفيديو اللي بعد ده ان شاء الله. بس أنا بحاول يعني ان انا لو عملت اي حاجه صحيه مثلا وصفه او كده بنزلها لكم، بحب ما ادمجهاش في فيديو علشان تستفادوا منها اكتر يعني. ممكن لو هي جوه الفيديو ما تاخدوش بالكم منها، فعايزاكم بجد تجربوها، اللي هي كيكه جوز الهند، عيش العدس. الحاجات دي جميله قوي يا جماعه بجد، وبتشبع، وهي يعني ايه، مش نشويات بقى ودقيق وبتاع وكده. فبحب ان انا انزلها في فيديو لوحده يعني. بصوا بقى يا جماعه، انا خلصت المواعين اهو، تمام. ما عادش في اي مواعين اهو، غسلتها معاكم تمام. بعمل لي بقى فنجان قهوه تركي كده باللبن، وواخده مكعب شوكولاته دارك 95. تمام. اهم حاجة تكوني 85، فوق 85 او 95، عشان بنحسبها يعني ايه من الدهون الصحية. والقهوة اهي، هريح كده شوية وبعدين نكمل مع بعض الفيديو. هطلع كده البلكونة اشرب فنجان القهوة بتاعي، واسقي الزرع بتاعي، وايه، واريح شوية يعني. سلام. ايدي معيار يا جماعه، تمام. واريح شويه كده وارجع بقى اكمل معاكم، تمام. وبنتي قالت لي ايه، ما تدخليش يا ماما المكرونه البشاميل الا لما قرب ما هي تيجي من الدرس، علشان هي بتحبها يعني سايحه ونايحه كده زي ما بيقولوا، تمام. بس وبرضو هدخل الصينيتين مع بعض ان شاء الله. تعالوا بقى يلا اشرب كده فنجان القهوه بتاعي، علشان اريح كده شويه، واخد المكعب الشوكولاته ده، ونشوف نكمل هنعمل ايه. ايه رايكم بقى يا جماعه؟
انني عملت البلكونه. انا عملتها، سامحوني سامحوني سامحوني، انا ما صدقت ان المشايه الطويله خلصت، ورحت على طول عامله البلكونه ومدخله الزرع. ايه رايكم بقى في الجمال والروقان ده؟ واشرب بقى فنجان القهوه بتاعي كده في بلكونتي في الشمس الجميله دي. شايفين الشمس كده تشوفنا، عشان الشمس ما بتشوفناش خالص. تعالوا بقى اوريكم الزرع بتاعي كده قبل ما اقعد اشرب القهوه، عشان ايه نوريهولكم بسرعه قبل ما القهوه بتاعتي تبرد. في حاجات هنا بقى اللي هي انا عارفه اسمها، وفي حاجات مش عارفه اسمها. دي اللي هي الجارونيا. في حاجات عطر بتعمل ريحه، ده نعناع. ده برضو بيعمل عطر تقريبا، بيعمل ريحه. دي جارونيا، ده نعناع الصغنطوط، ده نعناع. ايه رايكم؟ ايه رايكم بجد؟ وده تقريبا ريحان، ده ريحان. ايه رايكم؟ انا هقعد اشرب القهوه كده واستقنيس عشان اقوم اكمل معاكم. بصوا لي بقى الجمال. قولوا لي يا جماعه لو عايزيني اعمل معاكم بقى لايف ولا حاجه، اكتبوا لي في التعليقات والله. ايه رايكم؟ فنجان القهوه القمر ده. دي قهوه تركي اللي هي ابو عوف، بن فاتح ساده، بموت فيها بعشقها. بحط بقى عليها كده نص لبن مع مكعب شوكولاته او تمر مثلا. جربتوا يا جماعه التمر بالطحينه؟ جربوه، هتدمنوه. 3 تمرات كده وعليهم معلقه صغيره طحينه، هتدمنوها والله، هتدمنوها بصراحه. جربوها بقى كده وقولوا لي رايكم ايه. ايه رايكم يا جماعه في القعده الحلوه دي؟ ايه رايكم يا بنات؟ رجعتوا كده ورا شويه عشان اعرف احط القهوه بتاعتي على الترابيزه واشربها. قولوا لي يا بنات لو انتوا عايزين اعمل معاكم لايف، قولوا لي يعني، وقولوا لي الساعه كام بقى. اكتبوا لي في التعليقات كده عايزين لايف الساعه كام. القهوه تحفه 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 تحفه، تجنن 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 تجنن. احلى حاجه كده يا جماعه يعني ايه، ان ما تاخدوش الدنيا على اعصابكم كده جري ورا بعض ورا بعضها ورا بعضها. ندي لنفسنا فرصه شويه نريح، هيكون افضل. وعايزه اعمل لكم والله فيديو عن رحلتي مع الدايت وازاي بدات، واحط لكم صوره بقى صوره وزني كان في عامل ازاي يعني. وطبعا اكيد انتوا هتسمعوا دوشه دلوقتي، يعني اكيد هتسمعوا دوشه، بس هنعمل ايه بقى؟ اكيد هتسمعوا دوشه. حلو ان الواحد يفصل شويه عن الدنيا بره. حلو ان الواحد يفصل شويه عن شغله. يعني ما تاخدوش شغل البيت كله ورا بعض. والله هقول لكم على حاجه، وانا صغيره شويه في السن بقى اللي هو ايه، كان لازم كل يوم اقوم امسك الشقه دي واجيبها من فوقها لتحتها. حسيت ان لا، ده انا حياتي راحت في كده، حياتي راحت حرفيا. طب وفي حاجات تانية اولويات، انا فين بقى من ده كله؟ الشقه بتتنضف كل يوم، انا فين من ده كله؟ ما لقيتش نفسي موجوده. لا، ممكن اعمل اوضه 2 والباقي اتعمل بكره، مش هيجري حاجه. الدنيا مش يعني الدنيا مش هتقف عشان الشقه ما اتعملتش مثلا، علشان ما خلصتش اللي ورايا. بقيت مكبره شويه، فاهمين؟ وان انا اكبر شويه دي حاجه لا كويسه، والله كويسه للبني ادم، بتهديه من جوه كده. قولوا لي بقى ايه رايكم؟ سيبوكم من اللي انا بقوله بقى ده. وايه رايكم في الزرع القمر ده؟ ايه رايكم بجد؟ قولوا لي يا جماعه، اكتبوا لي كده في التعليقات وقولوا لي بجد لو عايزين افتح لايف معاكم. قولوا لي تتعرفوا بقى عليا اكتر كده، نتعرف على بعض يعني. عايزه اقوم اسقي الزرع بعد ما اشرب القهوه وادخل بقى اكمل اشوف. انا جايبه شويه حاجات كده هوريها لكم، وعايزه اكيسها برضو
لاني جايبه لحمه، مش جايبه كتير بصراحه، لان مش ده يعني مش جايبه من الجزار اللي بنجيب منه، بس كنت مضطره اجيب من الجزار ده لان ما عادش عندي لحمه مفرومه خالص، وبنتي طلبت مني مكرونه بالبشاميل، فقلت لا لازم بقى اعمل لها المكرونه يعني. فبعت جبت ايه، فبعت جبت منه اللحمه، جبت 3 كيلو، ما جبتش كتير، هنشوفها دلوقتي واكيسها معاكم واوريكم طريقه برضو تكييسي فيها بتبقى عامله ازاي، بحيث انها ما تاخدش مساحه في الديب فريزر بتاعك، سواء بقى جايبه اي حاجه يعني، اي لحمه يعني. تمام. وهاتوا الشوكولاته اللي انا بقول لكم عليها اللي هي الدارك شوكليت دي، تبقى فوق ال 95% او 85%. في الحالة دي بنعتبرها من الدهون الصحية. يعني ايه دهون صحية؟ يعني زيها زي الزيت زيتون، زيها زي الافوكاتو، زيها زي السمسم مثلا، زيها زي المكسرات، ما بنعتبرهاش اضافة، يعني ما بناخدهاش كاضافة. و... والموضوع طويل بقى، عايزه اطلع بجد اكلمكم فيه في فيديو، والرحله بدات ازاي وايه اللي خلاني اخد الخطوه، لان في ستات كتير بتقول وماله، ما انا شكلي حلو فاخد الخطوه ليه. فهو مش الموضوع شكل، هو الموضوع موضوع صحه، صحه اكتر من الشكل، فاهمين قصدي؟ فان شاء الله اعمل لكم الفيديو قريب باذن الله. وكده انا خلصت قهوتي ورغيت معاكم شويه. يلا بقى نقوم نشوف الجد اللي ورانا ولا ايه؟ نشوف الجد اللي ورانا ولا بلاش خلينا قاعدين شويه لا نقوم نشوف اللي ورانا ان شاء الله. يلا بينا. بصوا بقى يا جماعه، دي الحاجات اللي انا اشتريتها. ناخد بس الحاجات دي الاول طبعا عشان الحاجات اللي هنحطها. اشتريت 3 كيلو لحمه اهو، لحمه مفرومه. تمام. هكيسهم برضو وهعينهم، لاني بقسمهم، الكيلو بقسمه على نصين، وده والكيلو ده انا اخدت منه نص، عملت بيه المكرونه البشاميل. هتشوفوها برضو انتوا شفتوها المفروض يعني، الفيديو ده هيبقى بعد اللي اتصور، بعد اللي صورته يعني ونزلته. تمام. فانا هكيسها لاني مش هسيبها كده، بكيس كده بمعيار معين انا عارفاه. فيلا بينا نكيسها مع بعض، وبعدين اشوف الطلبات دي، لان دي برضو حاجات عايزه تدخل التلاجة. تمام. تعالوا بقى الاول نكيس دي. هجيب الاكياس بتاعتي وارجع لكم. بصوا بقى، انا جبت اكياس التلاجة دي هكيس فيها. تمام. هنفتح كده بقى الطبق. انا زي ما قلت لكم انا خدت نصه علشان اعمل بيه المكرونه، ما كانش عندي، بس ده ما جبتش كميه بقى لان مش ده الجزار اللي بنجيب منه بصراحه. يعني ممكن بقى بعد كده بقى جوزي يوصي الجزار اللي بنجيب منه يجيب لنا، لان اللحمه عند الجزار دي غاليه جدا، انما الجزار اللي بنجيب منه بيبقى في بلد ارياف، فبتبقى يعني اللحمه رخيصه شويه، بيدينا اللحمه ارخص شويه. انما ده عشان هنا في المنصوره نفسها، فاللحمه عنده غاليه قوي، بس بصراحه حمراء قوي زي ما انتم شايفين كده، يعني ما فيهاش نسبه دهن ولا حاجه. تمام. فانا هكيسها كده، عارفاها انا بمعيار معين، اعمل بيها مثلا حواوشي، عصاج بقى، كفته، حاجات من دي. بس هوريها لكم اهو كده. اهو، مش هحط اكتر من كده. تمام. يعني ده حلو قوي قوي، بعمله كده بالمنظر اللي انتوا شايفينه ده. طيب هسيب الكيس مفتوح كده؟ لا مش هسيبه، ببططه كده اهو. استنى،
يا رب يكون واضح كده اكتر ليكوا اهو. بتبططيه كده، تفرديه، اوعي تحطيها كلكيعه كده، لما تيجي تطلعيها بعد كده مش هتفك بسهوله. تمام. بس واهو تبقى كده. وهربط عادي الكيس خالص، بقوم عامله دي كده. بعد ما اربطه بحطه بقى كده، برصه في درج الديب فريزر، بيبقى ما بياخدش مساحه خالص. اهم حاجه نطلع منه ايه؟ الهواء. تزقي بايدك كده اهو، طلعنا منه الهواء. وهنعمله كده اهو. تمام اهو. بصوا كده اهو. ايه رايكم؟ اهو بالمنظر ده، ما ياخدش مساحه معاكي. ودي الكميه بتاعتنا، دي الكميه انا عارفاها. لو هعمل حواوشي بطلع عليها حته دهنه كده. الدهن ده انا فرماه في المفرمه عندي. تمام. بقوم مطلعه مثلا عليه. هعمل كفته مثلا محمره وكفته مشويه، لان في بيحب المحمره وفي بيحب المشويه. فبرضو ايه، بطلع كيسين بقى. تمام. بطلع كيسين لان كيس واحد مش هيقضي. بعمل عصاق كيس واحد حلو قوي. الكميه دي حلوه قوي لصينيه مكرونه بالبشاميل، صينيه مسقعه باللحمه المفرومه، اي حاجه بقى، ايا كان حلوه قوي دي، لانك لسه هتحطي بصل مبشور وحاجات من دي، فالكميه بتزيد. طيب بصوا بقى، الكيلو كمان متبقي منه ايه شويه، يعني مش شرط ان انا ايه اخد الكميه كلها. بس زي ما انتم شايفين كده اهو. هكيس بنفس الطريقه. تمام. هكيس كل اللحمه بتاعتي بنفس الطريقه. بكيسها كده، لازم تبقى بنظام علشان ما تكلكعش معاكي في الفريزر. بس اهو. هتقضيني على فكره يعني مده، لحد بقى ايه ما نجيب ايه لحمه تاني. تمام اهو. بس هفتح طبق تاني وهكذا اهو. هفتح بقى ايه، زي ما انتم شايفين كده يا جماعه. حاسه برضو ان لسه محتاجه ايه، حته كمان. انت بقى لما تيجي تعمليه عندك على الرخامه هتعرفي بقى انت محتاجه قد ايه. انا عن نفسي ده بالنسبه لي بيكفيني زي ما بقول لكم كده اهو. تمام. انا كده حاسه ان هو خلاص كده كويس. ابططه بقى كده اهو. زي ما قلت لكم حلو قوي. حتى لو زايد حته يعني مش مشكله، ما يزيد. ايه المشكله؟ يعني الحته دي احنا هناكلها واحنا هنرميها، فمش مشكله اهو. يعني اكيد ايدي مش ميزان بالظبط، بس ما فيش مشكله اهو. شايفين اهو نفس الايه الكميه. ممكن زايده حاجه بسيطه مش مشكله، عادي جدا، عادي مفيش مشكله. تمام اهو اهو. بس اهو. تمام. هحطه هنا اهو. بصوا على ده مثلا قليل شويه مش مشكله اهو. يتعمل مثلا بيه عصاج. انا عارفه ان ده مليان شويه، اخده اعمل بيه كفته، مفيش مشكله اهو. شايفين بيتحطوا فوق بعض اهو زي ما انتم شايفين كده، ما بياخدوش اي مساحه خالص. فاهمين قصدي يا جماعه؟ بس هكيس بقى كل الباقي زي ما انتم شايفين كده بنفس الطريقه وهرجع لكم. بس اللحمه هي يا بنات كيستها كلها اهي. عملوا لي 1 2 3 4 5
ده غير النص اللي انا خدته للبشاميل. وعملوا الشويه الصغيرين دول. هتقولوا لي طب انت عامله سايبه دول، طب ما كنتي حطيهم في الاكياس. لا عادي، ده مش عليه شويه بصل يتحطوا على وش بيتزايه ولا حاجه ونتعشى بيها، مفيش مشكله خالص. دولت ينفعوا. وانا مثلا اعمل بيها بيتزا العدس اللي هو بعيش العدس، زي ما انتوا هتشوفوا في الفيديو ده هتشوفوا طريقه عيش العدس. وعامله بيتزا بالبسطرمه والجبنه الموتزاريلا، فطرت بيها والله، فضلت مشبعاني مده طويله يعني. تمام. ولا بيبان ان هو عيش عدس ولا اي حاجه خالص. جربوه، حلو جدا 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 في الدايت. تمام. ما تزودوش عن نص كوبايه. تعايروا باللي هو النص كوبايه، حلو قوي. تمام. وكمان عالي البروتين. خلاص، ده كده اللحمه هحطها ايه، دي هحطها في الفريزر. تعالوا بقى شوفوا هنا ده جايبه ايه تاني. الحاجات دي عايزه تدخل بقى التلاجة. حاجات عايزه تدخل التلاجة وحاجات تدخل الفريزر. اول حاجه العسل ده. تمام. ده عسل نحل طبيعي. بجيبه من جروب. وشايفين شايفين الشمع عامل ازاي، جميل قوي الشمع ده. بجيبه هنا من جروب في المنصورة. بيبيعوا حاجات فلاحي أصيلة يعني. فلاحي. فجبت من عندهم جبنة مش عايزة بقى اجربها. جبت حتة صغيرة، هي طبعا ممنوعة في الدايت، بس يعني على فترات نفسي راحت لها بصراحة. ان انا اخد منها فتفوتة كده حتة يعني. كمان وانا اساسا مريضة ضغط واطي على طول، فقلت ايه اجيبها كده اجربها. مش عارفة، نفسي رايحة لها كده يا جماعة. شفت حد بياكلها بالفطير بالجبنه المش والعسل اللي هو الابيض والعسل الاسمر. مش عارفه راحت لي، نفسي راحت لها. فقلت ايه هجيبها واجرب. وجبت القشطه دي من عندهم. جبت كيلو نصين اهو. هحطها زي ما هي كده في الفريزر. بحطها في الفريزر واخد منها بقى للرز معمر. انا عامله طريقه الرز المعمر في فيديو، شوفوه يا جماعه هيعجبكم جدا، وطريقه جديده. تمام. وده بقى ايه، ده بيض بلدي. الفاتوره بثمن وقدر. ده بيض بلدي يا جماعه، بلدي حرفيا يعني. البيضه صغنطوطه قد كده، بس حاجه كده تحفه. واهم حاجه انه ملوش ريحه. فانا هفضيه بقى في الطبق اللي حطاه بتاع البيض. هطلعه طبعا من ورق الجرايد ده واحطه ايه في طبق البيض. شايفين البيضه صغنطوطه ازاي، بيض بلدي يعني. بحب اجيبه من عندها، مضمون 100% بصراحه، ما شاء الله عليهم. لو تحبوا يعني اهل المنصوره اعمل لكم اللينك بتاع الجروب، احطه لكم، هبقى احطه لكم في الفيديو ان شاء الله. وبس. وده كان الفيديو بتاعي النهارده. واشوفكم بقى في فيديو جديد. انتظروني في فيديو جديد ان شاء الله. ومع السلامه.